Bonjour mes élèves du deuxième secondaire lettres. Notre leçon aujourd'hui dans le trigo, c'est la deuxième leçon, le loi de cosinus. لوا دو سينوس احنا كنا عارفينها، كانت بيبقى عندي دايما لازم عندي كوتي وانجل قصاد بعض عشان اقدر اجيب اللي ايه الفالور بتاعي. طيب في بارفوا ان هو ما بيقدرش يديني حكايه ان الدو كوتي وانجل اوبوزي لبعض يبقوا موجودين. يعني بار اكزومبل هو ممكن يديني دو كوتي وانجل كومبري وعايز الكوتي الاوبوزي للانجل كومبري. يعني مثلا لو اداني الكوتي بتاعت بوتي بي اداني فالور بي واداني فالور ده واداني انجل سي وعايز الفالور بتاعت سي اجيبها ازاي وهكذا. فبريميرمون هفترض ان انا عندي بوتي بي وعندي بوتي سي وعندي انجل ا. يبقى بوتي ا اجيبها ازاي؟ اول رجله عندي ا او كاري تجالا بي او كاري بلس سي او كاري موان 2 بي سي كوسينوس ا. ولازم نبتدي نحفظ الرجل دي كويس جدا. طبعا نفس الكلام en même temps لو انا عايز اجيب البي او كاري، بي او كاري هيبقى ايه؟ الا او كاري بلس السي او كاري موان 2 ا فوا سي فوا كوسينوس لونجل كومبري انتر اللي هو انجل بي. طيب وبرده لو عايز اجيب سي بوتي سي يبقى سي او كاري تيجال ايه؟ برده دو كوتي التانيين ا او كاري بلس بي او كاري موان 2 ا بي فوا كوسينوس لونجل كومبري اللي هو سي. ناخد اكزامبل كده بيقول لي اكس يجريك زد ان تريانجل، اداني بوتي اكس وبوتي يجريك وبيقول لي انجل زد 42. طبعا انجل زد ده انجل كومبري ما بين الاثنين وعايز بوتي زد. طب يبقى الرجل بتقول كده، بتقول ان زد او كاري اللي هو زد الصغيره اللي هو الكوتي اتجاه اكس او كاري بلس يجريك او كاري من 2 اكس يجريك كوسينوس زد، وزد دي اللي هي الانجل اللي هي الكبيره. يبقى اكس بتاعتي مدياني 24.3 ل 2 كاري، يجريك 22.8 ل 2 كاري، موان 2 فوا 24.3 فوا 22.8 كوسينوس 42. Ça me donne approximation اللي هي 286.87. طبعا دي الفالور بتاعت ايه زد وكاري، انا عايز فالور دو زد سيرمون، بضطر اعمل راسين كاري للفالور دي هتطلع ابروكسيماسيون 16.9. طيب طيب في بارفوا بقى هو بيعمل ايه؟ بيديني تروا كوتي بس، طبعا السينوس هنا مش هتنفع، رجل دي سينوس محتاجه دايما يبقى عندي انجل. طيب لو هو هنا راح مديني الايه؟ التروا كوتي، فانا عندي رجل ثانيه اللي هي للكلام ده اللي هي بتقول ايه؟ بيقول انه برده من نفس الرجل، هو يعني ما اخترعش حاجه كبيره، هو طلع بس كوسينوس ا لوحدها بكام؟ كل اللي عمله انه عندي موان 2 بي سي كوسينوس ا دي بالموان راحت الثانيه بالبلس، وفضل الار راحت مكانها بالايه؟ بالموان. طبعا لو انت عايز كوسينوس ا سولمون هتضطر تعمل ايه؟ هتضطر ان انت تبقى بي او كاري بلس سي او كاري موان ا او كاري اتجالا ديفيزي بار 2 بي سي، ça me donne الكوسينوس ايه؟ ا. يبقى دي الرجله انا هحفظها، الكوسينوس ا تيجال الدو كوتي التانيين بي او كاري بلس سي او كاري موان ا او كاري سور 2 بي سي. برضه لو عايز بي هتبقى الدو كوتي التانيين يبقى سي او كاري بلس ا او كاري موان بي او كاري سور 2 ا سي. لو عايز كوسينوس سي يبقى الدو كوتي التانيين ا او كاري بلس بي او كاري موان سي او كاري سور 2 ا بي. طيب نشوف اكزامبل على الكلام ده. بيقول لي dans la figure ci-contre déterminer la mesure de l'angle C. هلاحظ ان في الفيجور ده هو مديني 3 كوتي 12 و8 و5 وعايز الانجل سي. انجل سي يعني معنى كده ان انا محتاج اجيب الرجل بتاعت كوسينوس سي. كوسينوس سي تجال ايه؟ قلنا الدو كوتي التانيين او كاري بلس بي او كاري موان سي او كاري سور 2 ا بي. الفالور الا بتاعتي ب 5، البي ب 8، السي ب 12 سور 2 هم الا بي برضه اللي هو 2 فوا 5 فوا 8. الفالور دي كلها هتطلع ب موان 55 سور 80. محتاج اجيب الانجل سي، بضطر اعمل شيفت ايه؟ sinus. Exemple تاني، calculer la mesure du plus grand angle du triangle LMN. مديني la longueur L petit L est égal à 7,5 petit M 12,5 و petit N 17,5. يعني هو كده مديني التروا كوتي بتوعي. puis démontrer qu'il vérifie la relation دي هنشوف واحده. يبقى premièrement هنبتدي بايه؟ هو هنا عايز الايه؟ بريمير عايز ميجور ده بلو جران انجل في التريانجل. طيب اكبر انجل هيكون فين؟ اوبوزي اكيد لاكبر كوتي. اكبر انا عندي 7.5 و12.5 ودي 7.5 يبقى دي اكبر كوتي. يبقى انا عايز اجيب الانجل ان اللي هي ان ماجسكول. كوسينوس ان ايجال الدو كوتي التانيين اللي هو ال او كاري بلس ام او كاري موان ان او كاري سور 2 ال ام. يبقى عندنا ال بتاعتي 7.5 ل 2 كاري، الام 12.5 ل 2 كاري موان الان دي 7.5 ل 2 كاري سور 2 فوا نفس ال والام اللي هم 7.5 و 12.5.
الفالور دي كلها بالكالكولاتريس هتطلع لي موان دمي. طيب عشان اجيب الانجل المفروض ان انا هعمل شيفت كوسينوس للايه؟ للدمي مش للموان دمي. الشيفت كوسينوس للدمي ça me donne 30 بس بما انها نيجاتيف الفالور دي نيجاتيف يبقى انا في الدوزيام كوادرون. في الدوزيام كوادرون يبقى هعمل 180 موان 60 ça me donne 120. يبقى لما عملت شيفت كوسينوس جاب لي الدمي جاب لي 60. ال 60 دي بتاعت الدمي بس، لكن لما يبقى عندي سيني موان يبقى اضطر اعمل 180 موان 60 يديني ايه؟ 120. ادي سينوس ايه؟ طبعا احنا عارفين الدوزيام كوادرون بيبقى بالنسبه للسينوس عندهم نفس الايه؟ الفالور بوزيتيف، لكن بالنسبه للكوسينوس بيبقى في الكوسينوس في الدوزيام كوادرون بيبقى نيجاتيف. كمان عايز يعمل ديمونتري ان الفالور دي هتطلع بزيرو. طبعا احنا جبنا كوسينوس ان كانت بموان دومي، ادي الفالور بتاعت كوسينوس ان موان دومي 3 راسين دو 3 سينوس ان. طب سينوس ان اللي هي يعني سينوس الانجل اللي احنا جبناه طبعا اللي هي سينوس 120 هيطلع سينوس 120 هو سينوس 60 يعني راسين دو 3 سور 2 اقدر اعمل رومبلاسي براسين دو 3 سور 2 بلس الايه؟ ال 5. احسب بقى الفالور دي كلها كده اهو هيطلع لي كالكولاتريس ايجال 0 يبقى انا ثبت ان ممبر جوش ايجال ممبر دروات يبقى فعلا ايجال 0 زي ما كان عاوز يثبت. Résolution d'un triangle en connaissant la longueur de deux côtés et la mesure de l'angle compris. هنا ريزوليوشن زي ما اتفقنا، كلمة ريزوليوشن يعني تروف تو ليز انكونو، أي حاجة أنجل كوتي ناقصك لازم تجيبه. ريزول دو تريانجل أ بي سي اداني بوتي أ ب 11 عندي petit A ب 11 petit B ب 5 ومسure de l'angle C mesure de l'angle C égale à 20 وده angle compris entre deux côtés donnés. يبقى أقدر أجيب أول حاجة petit C اللي هي الكوتي الصغير. يبقى C au carré بس égale à A au carré plus B au carré moins 2 AB cosinus C. ابتدي اعمل رومبلاسمون الA ب 11 الB ب 5 الA ب 11 الB ب 5 كوسينوس C والسي بتاعتي ب 20. طبعا الفالور دي كلها هتبقى بتاعت السي وكاري، هعمل لها راسين كاري هيطلع السي بتاعتي ايجال 6.529 سنتيمتر. طبعا كده جبت بوتي سي، لسه ناقص لي الانجلات. طبعا مش هقدر اجيب الانجلات يعني لازم اجيب واحده منهم وما عشان اعرف اجيب الثالثه. طيب يبقى انا محتاج اجيب انجل ا او ايه؟ او انجل سي. طيب يبقى الرجل الثانيه بتاعت الكوسينوس احنا عارفين الكوسينوس ليها دو رجل، في واحده اللي هي دي بتجيب الكوتي ودي بتجيب الايه؟ الانجل. فيبقى قلنا كوسينوس ا تيجال B au carré plus C au carré moins A au carré sur 2BC. Et le B remplacement بقى ب 5 والC جبناها ب 6,5 والA عندنا ب 11 sur 2 fois B fois C 2 fois 5 fois 6,5 هيطلع moins 0,817. طبعا بعمل شيفت كوسينوس للكلام ده، طبعا ما ننساش ان هي 180 موان عشان يطلع لي الانجل هيطلع 144,7. يبقى انا كده اقدر اجيب عندي ميزور ا وعندي ميزور انجل ايه؟ كان مديني هو في الاول ميزور دو لانجل سي، اقدر اجيب ميزور دو لانجل بي دلوقتي كل اللي اعمله 180 موان الدو زونجل الموجودين تبقى سهله قوي. يبقى ميزور دو لانجل ا جبته ب 15,2. يبقى طبعا كده انا جبت البوتي سي اول حاجه، جبت البوتي لانجل ا وجبت الانجل بي كمان. Résolution d'un triangle connaissant la longueur de ses trois côtés. هنا مديني بيتكلم ان هو هيبقى عنده 3 كوتي وعايز ريزوليوشن يعني عايز كل برضه ليه؟ عايز يعرف كل الايه؟ الانجلات اللي ناقصه. يبقى A B وC مديهم لي A و B C 6 و 8 وايه؟ و12. طيب يبقى احنا الرجل اكيد الرجل اللي فيها ايه؟ الرجل اللي فيها الانجل. يبقى كوسينوس A تيجال ايه؟ تيجال B au carré plus C au carré moins A au carré sur 2BC. عندي فالور دو بي وسي و ا رومبلاسمون هيطلع 43 sur 48. اعمل شيفت كوسينوس للفالور ده، طبعا مش محتاج اعمل 180 موان المره دي لان هي اوريدي فالور ايجو دي بوزيتيف فيطلع الانجل ايجو اللي هو 26 23 و4. طيب جبت ا فاضل لي اجيب واحده من الاثنين التانيين كمان بي مثلا بار اكزومبل يبقى سي او كاري بلس ا او كاري موان بي كاري سور 2 سي ا وابتدي برضه اعمل رومبلاسمون السي ب 12 الا ب 6 البي ب 8 سور 2 فوا 12 فوا 6 اعمل شيفت كوسينوس لل 29 سور 36 هيطلع البي بتاعتي 36 20 و10 كده عندي دو زونجل من الثلاثه. يبقى عشان اجيب الترازيام انجل كل اللي هعمله 180 موان الدو فالور اللي انا جبتهم اللي هو ال 26 و 36 ça me donne 117 و 16 و 46. Un autre exemple, ABC triangle مديني petit A, petit B, petit C و D est le milieu de BC. يبقى انا عندي تريانجل اهو عندي الثلاث كوتيهات دول وعندي دي اللي هو الميليو بتاعت BC.
عايز ميزور دو لانجل سي وميزور دو لانجل سي ا دي. طبعا ميزور دو لانجل سي تري فاسيل، هم عندنا 3 كوتي واجيب الايه الانجل الثالثه. كل عليا نكتب كوسينوس سي جالا ا او كاري بلس بي او كاري مون سي او كاري سور 2 ا بي، وابتدي اعمل رومبلاسمون. انا عندي الA بتاعتي ب 5، البي بتاعتي ب 2، السي بتاعتي ب 4، يبقى الفالور دي كلها 13 سور 20. اعملها شيفت كوسينوس 13 سور 20 يديني الانجل بتاعي 49 27. يبقى كده جبت انجل سي، وده كان اول طلب. الطلب الثاني عايز سي ا دي، سي ا دي اللي هو الانجل اللي جوه ده. طيب يبقى انا عشان اجيبه انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج اجيب الفالور دو ا دي مثلا عشان يبقى عندي الكوتيهات بتاعتي كلها. طيب الA دي ايجال ايه؟ ا دي او كاري ايجال دي سي او كاري، دي سي او كاري plus AC au carré moins 2 DC fois AC كوسينوس ايه؟ الانجل سي، لان اوريدي انا عندي انجل سي خلاص موجود. وخلي بالك ان كانت دي كلها ب 5 فاقدر اجيب سي دي. سي دي الموتيه بتاعت 5 يعني دي 2.5. يبقى عندك الكوتي دي ودي، واقدر دي كوتي دي والكوتي دي موجوده، والانجل بتاعي الانجل اللي بينهم هنا. اوكي، يبقى كوسينوس سي بتاعتي قلنا ا او كاري بلس بي او كاري مون سي او كاري سور 2 ا بي. الA بتاعتي ب 5، البي ب 2، السي ب 4. باردون احنا هنا المفروض نجيب ا دي اهو. ا دي او كاري تجارة دي سي او كاري بلس ا سي او كاري مون 2 دي سي ا سي كوسينوس سي. الدي سي احنا اتفقنا ان هي موتيه بتاعت ال 5، يعني الدي سي بتاعتي هتبقى ب 2.5 او 5 سور 2 يعني هي. والA سي انا عندي الفالور بتاعها ب 2 فوا 5 سور 2 فوا 2 تاني، فكوسينوس لانجل كومبري اللي بينهم اللي هو انجل سي اللي هو جبناه من شويه، هيطلع لي الفالور بتاعت الA دي 3.7. يبقى الA دي سولمون راسين كاري الفالور ده هيطلع 1.94. يبقى كده انا جبت برضو الكوتي بتاعت ايه؟ ا دي. طبعا جبت ا دي ليه؟ لازم يكون عندي الثلاث كوتيهات دول عشان اقدر اجيب الميزور دو لانجل سي ا دي اللي هو عايزه. كده اصبح عندي الكوتي دي ب 2، الكوتي دي ب 5 سور 2 اللي هي 2.5، والكوتي دي لسه جايبينها 1.94. يبقى كوسينوس لانجل سي ا دي هيبقى عباره عن الA سي او كاري بلس ا دي او كاري موان سي دي او كاري سور 2 فوا ا سي فوا ا دي. وابتدي اعمل رومبلاسمون ا سي بتاعتي ب 2، ا دي ب 1.9 والسي دي 2.45 سور 2 فوا 2 فوا 1.94 اتجاله هيطلع الفالور 0.1951. بعمل لها شيفت كوسينوس، وطبعا دي فالور بوزيتيف مش محتاجه 180 موان، يطلع 78 و14. هنا بيقول لي A B C ده كوادراتير، مديني الكوتيهات بتاعتي دي كلها 9 و5 و8 و9 وهنا 11، وبيقول لي كوادراتير انسكريبتيف، مونتري ان هو ده كوادراتير انسكريبتيف. فكروا كده بسرعه ايه كوادراتير انسكريبتيف؟ يعني انسكري دون ان سيركل. ازاي يبقى في سيركل هنا بيلف عليها؟ في 3 طرق، منهم طريقه اللي هي بتقول لازم الانجل بي والانجل دي يطلعوا سوبليمونتير، سيتادير ان بي ودي يكونوا بلوس بعض ب 180. يبقى انا محتاج اجيب الفالور دو بي، محتاج اجيب الفالور دو دي. طيب بي اجيبها ازاي؟ انا عندي تراك وتي اقدر اجيب بي، وعندي دي اقدر عندي تراك وتي برضه اقدر اجيب الفالور دو دي. يبقى بريميرمون بالنسبه لبي كوسينوس بي تيجال ايه؟ هيبقى 9 au carré plus 5 au carré moins 11 au carré sur 2 fois 9 fois 5 هيطلع moins 1 sur 6. طبعا هتقول لي ممكن اعمل شيفت كوسينوس واجيب الانجل، تمام مفيش مشكله، بس خلينا نشوف فكره. هنا برضو نفس الكلام، هنعمل داو كاري بلس داو كاري موان داو كاري سور 2 دا فوا دا، يبقى هيطلع لي طلع ايه؟ 1 sur 6. هتلاحظ ان الفالور دي هي الفالور دي، بس هنا كانت فالور نيجاتيف، هنا فالور بوزيتيف. امتى الكوسينوس يبقى جاله موان كوسينوس؟ في حاله واحده لو هم سوبليمونتير، يعني لو الانجل ده بلس ده بايه؟ ب 180. برضو ممكن بطريقه ثانيه، ممكن اعمل شيفت كوسينوس لدي، طبعا هتعمل شيفت كوسينوس ليه؟ 1 sur 6، وبعد كده تعمل 180 موان الفالور اللي يطلع، وهي نفس الكلام هتعمل شيفت كوسينوس بس مش هتعمل 180، فالفالور اللي هنا واللي هنا اعملهم بلس بعض برضه هيطلع لي 180. فالطريقتين صح، سواء عملت بالرجل دي او بالرجل دي، في النهايه اصبح بي ودي سوبليمونتير، يعني بي بلس دي ب 180. alors ده c'est un figure quadrature et inscriptible. Et merci pour votre attention et au revoir.